Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers étudiants, aujourd'hui je vais faire les objections à la forme linéaire des os. Donc, on a les objections هما الاعتراضات اللي دارهم طولون contre la forme linéaire اللي دارها monsieur Kilian Fischer. Donc, على واه اعتمد spécifiquement هنا طولون les caractéristiques تاع لي زالدهيد ولي سيتون لانهم هما في الحاله العاديه لي زالدهيد مش لي زالدوز. لي زالدهيد لي سيتون حيكونوا بشكل خطي، حيكونوا دون فاصون لينيير. دونك هنايا واش دار، راح يعتمد على الخصائص الكيميائيه لي بروبريتي شيميك وراح بها لبعيد باه كل يحوس على لا فورم سيكليك تاع لي زوز. داكوغ، دونك قال بلي ما عندهمش فورم لينيير. داكوغ، دونك هنايا باه نفهموا حاجه، اول خاصيه تاع لي زالدهيد ولي سيتون انهم كي يتحطوا مع لو رياكتيف دو شيف يعطيونا اون كولوراسيون روز. دونك هنايا راح جربها على لي زوز ما خرجتش، نيا با دو كولوراسيون. دونك حكي حطينا لو رياكتيف دو شيف مع لي غلوسيد ما عطاناش اون كولور روز. هنا عرف بلي لو كربون هذاك اللي حامل للوظيفه السيتونيه ولا الالديهيديه il est occupé. Ça veut dire quoi? Il est engagé dans une autre réaction chimique. Donc là on passe directement la deuxième objection. Parmi les propriétés chimiques des aldoses par exemple, انه كي يتحط مع deux alcools حيعطينا ان اسيتال. داكور، دونك هنا في الحاله العاديه تاع لي زالدهيد اي لي سيتون، مي كي راح طبقها على لي زوز خرجت له حاجه اخرى ولقى انيمي اسيتال. سا دير سيمي اسيتال. المركب هذا اسمه اسيتال، هو عباره عن الوظيفه الالديهيديه كي تتفاعل لنا مع زوج تاع لي زالكول تعطينا اسيتال. مي في الحاله هذه الوظيفه الالديهيديه تفاعلت لنا مع فرد الكول وعطاتنا ايمي اسيتال. هنا طولون قال باللي لا دوزيام بارتي تاع لي زالدهيد الي engagé dans une autre réaction chimique avec une autre fonction alcoolique. Donc هنايا هذا الاعتراض الثاني اللي قال طولون بلي لا فورم ماهيش لينيير وكو لو كربون الحامل لو كربون بورتور le carbone porteur de la fonction aldéhyde cétonique il est occupé. Donc هنا نفوتوا la troisième objection ou la quatrième objection عندهم تقريبا نفس الحاجه، لانهم في الاوبجيكسيون الثالثه اعتمد على انه دار لو ميثانول. كي دار لو ميثانول ما تفاعلش لو ميثانول مع لي زالدوز ولي سيتوز كيما يتفاعل مع لي زالدهيد اي لي سيتون. في la quatrième objection واش دار une méthylation. La méthylation ça veut dire الإضافة تاع جذر ميثيلي CH3. هنا قادرين حنايا لي بيوشيميست نديرو لا ميثيلاسيون تاعنا نديروها بلو ميثانول ولا باميثيل ولا المهم يكون فيه CH3. على بها قلت لكم عندها علاقه ثالثه ورابعه، عندهم علاقه ببعضهم. دونك كي دار لا ميثيلاسيون ما عطاش لو ميم نومبر تيوريك. ça veut dire que انه اي وظيفه تكون ليبر تهزلنا لو CH3 تهزلنا لو ميثيل. هنا قال باللي كاينه اون فورم اللي ماهيش هي لينيير اللي هي سيكليك. لا سانكيام دي شوز هضرنا على لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك لو بي هنايا لو بي ار اس. داكور، لو بي ار اس دون سوليسيون دي غلوكوز ما تستابيليزاش في ساع. ça veut dire quoi? ça veut dire كي نشعلوا لو بولاريمتر تاعنا ما يعطيناش ديريكتومون لا ديفياسيون دو لونغل الفا. داكور، دونك هنايا ça prend du temps. ça veut dire quoi? ça veut dire ça prend une heure. داكور، وهنا سماها طولون بلا ميتا روتاسيون يعني طفره في الدوران. داكور، مش كيما لا فورم لينيير تاع لي زالدهيد ولي سيتون كي نحطوها دون ان بولاريمتر تعطينا ايميدياتمون فوريا تعطينا لا ديفياسيون دو لونغل الفا. هنا اون اور باه تستابيليزا. وهنا عبر عليها بواحد لو فينومين اللي قال عليه لا توتوميريزاسيون. لا توتوميريزاسيون
اللي هي تعتمد لنا برينسيبالمون على لي توتومير اللي هما يكونوا اونتر الفا اي بيتا الى فورم لينيير. ودوك نشوفوها بريفمون ان شاء الله بعد ما نديرو لا فورم cyclique. Donc on passe directement la forme cyclique. Donc هنا كيفتنا les objections أعرف باللي le carbone porteur de la fonction aldéhydique cétonique il est occupé avec une autre fonction alcoolique qui se trouve dans la forme linéaire تاع les os. دونك هنا واش قال عطانا باللي كاين دو فورم سيكليك. هنا حنعطيكم العصاره حنعطيكم اللب ديريكتومون ما نفوتوش على الهضره بزاف. دونك هنا كيما لا فورم سيكليك اللي كاينه عندنا فوران وعندنا بيغان. لا فورم فوران عندها 5 سومي. واش معناتها سومي؟ سا فو دير قمم. داكور. دونك هنا نفوتو لا فورم ستابل عند لي سيتوز وعند لي زالدوز. واش عندنا لا فورم فوران هي لا فورم ستابل عند لي سيتوز وهي تكون عندها لا فورم فوران هذيك تكون عندها اون فورم تاع انفلوب. الشكل تاعها انفلوب. هذا لا فورم فوران هذه تكون عندها شكل انفلوب. هذيك هي لا فورم ستابل تاع لي سيتوز. دونك ولا البيغان هي نقولوا بيغانوز. داكور. نقولوا سي لا فورم هنايا راني كي درت هنا متشابه صافي دير لا فورم ستابل تاع لي زالدوز هي وش هي لا شاز. داكور. وتكون بالشكل هذا تاع اون شاز. داكور. دونك هاد لا فورم هذه بيغان راح تكون عندها شكل تاع شاز. دونك كيفاه تحفظوهم؟ نقولوا عندنا لا فورم ستابل تاع لي سيتوز هي فوران انفلوب. لا فورم ستابل تاع لي بيغان هي تاع لي بيغانوز تاع لي زالدوز هي لا فورم نقولوا بيغان شاز. داكور. دونك هنا نفوتوا الحاجه تاع لا فورم انوميريك. لا فورم انوميريك يكون النواش الفوق نقولوا عليه بيتا كيكون لتحت نقولوا عليه الفا ونقولوا عليه ترانس وفي البيتا نقولوا 6. هنا كيف تحفظوها الفا باردون هنا الفا كيف نقولوا الفا ترانس ça veut dire الفا ا ترانس. داكور. دونك هنا تكون او ديسو وهنا تكون او دسو. داكور. دونك هنا مثلا نقولوا الفا دي غلوكوبيراناز ولا نقولوا بيتا دي غلوكوبيراناز.